صوت شخير الأعزب أفزع أهلي والصبي الليل، والصبح معا أخلاط بؤس جمعا. قضيتي معقدة فصولها ممددة، أبحث عن شريكتي ترغب في مودتي، أفهمها تفهمني نسير في التقدم، أحلامنا في اليقظة طائرة مفضفضة، إليكموها قصتي محفوفة بحسرتي. طرقت باب عمي فقلت يا لأمي، قابلته مبتسما مرتجفا مهندما، فقلت يا عم علي وسيدي وموللي، فكم تعذبي قد طال، يا خيل اركبي زويني بنتك واعطني مهرا قليل المؤن. فقال كم مرتبك وأي نوع مركبك؟ فقلت لا تستهزئا أخلاقي اليوم حسن. فقال يا هذا الذي إذناه حارت لا تعي، فقلت لا تسبني إن كنت لا تحبني، فعمي اليوم قسى وزاد في الأسف، فقلت لا أريدها ولا أريد ودها، فجال في فكري سهى ما ذنبها، لكن عمي قاسي يكدس المآسي، فجئت بالوساطة لتنتهي العباطة، لكن عمي سبني أنت قليل الأدب، فقلت بالثلاثة طالق طليق الطلق. فقال ماذا ترتجي وأنت لم تزوجي؟ موضوعنا قد انتهى ولا أريد أختها. فرحت للعم حسن وكان في قلب الحزن، عماه قد أتيتك، وزاد في عين البكا، عماه لا تردني بستانك اليوم جني، زويني بنتك واعطني مهرا قليل المؤن. فقال أبشر بالسعد، وهذا يا ابني وعد، غدا آتيك بالشروط فجهزا تلك القروض. نشاور الجماعة ونرفع السماعة، شروطنا ميسرة واضحة مفسرة، قنطرة من الذهب محبوكة من اللهب، وأطقم فاخرة سبيكة وأسورة، والمهر 40 وربطة المئينة، القصر والتوابع مع العشاء تابع، فقاقة ومطربة من جد أحسن مطربة. فعمي اليوم طمع وللنساء قد سمع، أهكذا تراحموا هذا الحلال قاصم. فقلت أشتكي إلى ربي إليه الملتجى، إن الحرام قد فشى وزاد حتى نفشى، حتى متى المظاهر إلى متى نجاهر؟ فكم هي العوانس رفيقة الهواجس، وكم هو العذاب يقمع في العذاب. فخفف المهور وأنشر السرور، نقلل الآثام ونبهج الأنام، وننشر الفضيلة ونقتل الرذيلة، لنبني الأساس فعرقنا دساس.